طيب، سألني قبل يومين وتأخرت عليه واحد من الشباب عن الإجازات والاستئذان. فراح أفصل شويتين في الإجازات وحتكلم عن الاستئذان بعدها. طيب، الإجازة في نظام العمل حسب النظام على الأقل 21 يوم تقويم، وتمدد إلى 30 يوم بعد إمضاء العامل 5 سنوات عمل متصلة في نفس المنظمة أو في نفس المنشأة. آه، بعض الناس يسأل هل هي أيام عمل ولا هي أيام تقويم؟ حسب تعريفات النظام، فإن اليوم اللي يذكر في النظام كيوم هو يوم فعلي وليس يوم عمل. يعني إذا وقعت إجازة نهاية الأسبوع داخل هذه الإجازة اللي تأخذها، تخصم من رصيدك. إذا كانت مثلا أخذت أسبوعين ما تحسب 10 أيام، تحسب 12 يوم وأحيانا 14 يوم. طيب، في كمان سؤال يجي يقول طيب متى يحق لي اخذ اجازه؟ النظام ما فصل، هو قال لك تستحق في السنه عدد الايام 21 يوم او 30 يوم. لكن قال انه لصاحب العمل هو اللي يحدد متى تاخذ هذه الاجازه. فانت تتفق مع صاحب المنشاه متى تاخذ هذه الاجازه، ممكن تكون في اول 6 شهور، ممكن تكون في ثاني 6 شهور، ممكن تكون بعد نهايه السنه. لكن النظام أيضا نص على أنه هذه الإجازة لا يجوز التنازل عنها أو التعويض عنها ببدل مادي، يعني تأخذ بدال الشهر هذا راتب زيادة في حالة عملك داخل، يعني وحال العقد قائم. لكن في حالة الاستقالة أو إنهاء العقد بأي مادة، مادة 80 أو غيره، يجب على صاحب العمل تعويض العامل بعدد الأيام اللي ما أخذها من هذا الرصيد راتب، يعني كل يوم يحسب بيوم من الراتب. هذه بالنسبة للإجازة السنوية. إجازة الأعياد 4 أيام عمل، آه 4 أيام عمل. هذا إجازة الأعياد 4 أيام عمل فعلية في كل عيد. وإجازة اليوم الوطني هو يوم عمل، إذا وافق اليوم الوطني الويكند يعوض العامل بإجازة في يوم الأسبوع. وهي يوم واحد اليوم الوطني، التحديد يوم واحد لأنه كثير الأسئلة. النظام يقول يوم واحد ولم يعلن. السنة الماضية الملك أعلن أنها إجازة فصارت إجازة، لأنه الوزير، حتى الوزير لا يحق له أن يتجاوز النظام. فما أتوقع أنه هذه السنة راح يكون في إعلان بيومين، لكن هي تترك مبادرة للشركات، لكن كنظام هو يوم واحد. نجي على موضوع الاستئذانات. هل يعني الاستئذان والتأخير، الخصومات، المخالفات اللي لها علاقة بالحضور والانصراف. طبعا المفترض لما نحن نتكلم عن الإجازة والحضور انه الاصل انه الموظف يداوم حسب العرف الموجود في الشركة، وايضا لا يتجاوز الساعات المعتمدة. ممكن نفصل فيها اللي هي 48 ساعة في الاسبوع او 8 ساعات في اليوم لمدة 6 ايام في الاسبوع الى اخره. الاستئذان يجي لما يصير الموظف ما يقدر يلتزم بساعات العمل الفعلية، مثلا الدوام الساعة 8 ما يقدر يجي إلا 8 ونص 9، أو عنده ظرف مثلا لازم يخرج من وسط الدوام وكذا. هذه تترك اللائحة الداخلية في الشركة. اللائحة الداخلية في الشركة تحدد عدد مرات الاستئذان، ومتى يحسب الاستئذان كغياب ويخصم من الإجازة، لأنه ممكن الاستئذان يكون فقط 4 ساعات، إذا تجاوز 4 ساعات يتحول إلى إجازة. هذه يمكن كلها يعني موجودة، المفترض أنها تكون موجودة في اللائحة الداخلية للشركة. إذا غير موجودة في اللائحة الداخلية للشركة، أنا أنصح الشباب والشابات أنهم يتكلموا فيها مع مديرهم. يعني يا مديري أنا أبغى أتأخر، إذا تأخرت هل أقضي عدد الساعات هذه بعد الدوام، او اني خلاص تعتبرها مني استئذان لعدد معين من الاستئذانات في اليوم او كذا. طبعا كثرة الاستئذانات والشغلات هذه تضر على المدى البعيد والقصير الموظف، ما هي كويسة بشكل عام. لكن لا، ما يمنع الواحد يتكلم عنها، لانه الواحد تجي له ظروف، يجي له مراجعات حكومية، وانتم عارفين احنا في السعودية هنا كيف موضوع المراجعات الحكومية وقلق. لو واحد يبغى يجدد جواز او بيجدد هوية وطنية، لازم يطلع من دوامه عشان يسوي هذا الشغل او ياخذ اجازه. فبعض الناس ما تقدر تاخذ اجازه لظروف عملها او كذا، ممكن يستأذن ساعه ساعتين، فهذا يصير بالاتفاق بينه وبين مديره في حاله لم توجد في اللائحه الداخليه. فاقرأوا اللائحه الداخليه.
طبعا هناك إجازات اجتماعية تسمى، اللي هي في حالة ولادة المولود للموظف. الموظف الذكر ياخذ 3 أيام، الموظف الأنثى طبعا عندها إجازة أمومة 10 أسابيع. هي تجدولها كما تشاء حسب تقرير التاريخ المتوقع للولادة. تبدأ أعتقد 4 أسابيع قبل الولادة والباقي بعدها. هناك أيضا إجازة الوفاة في أصول الموظف وفروعه، يعني جده وجدته وإن علوا، وأولاده وإن نزلوا، مدة 5 أيام من تاريخ الوفاة. ويطلب أيضا إثبات فيها. في إجازة الاختبارات إذا كان المنشأة وافقت على دراسة الموظف، يحق له في كل يوم اختبار نهائي إجازة. إذا لم يكن هناك موافقة يحق له أخذ الإجازة من رصيده السنوي، ولا يحق لصاحب العمل الرفض.